مرحبا بكم مشاهدينا في حصتكم فكرة وديكور. اهلا بكل مشاهدينا وكل اللي راهم يتبعونا، ونشكر بزاف اللي راهم معنا في صفحتنا فيسبوك. ما تنساوش تواصلوا دائما معنا اللي يحبوا يسقسيو ولا اللي عندهم افكار ولا يحبوا يعاودوا يسيو كل الافكار اللي رانا نديروها لهنا في هذا الاستوديو تاعنا. ماذا بكم غير تبعتونا وحنا حين نجاوبوكم. ما نطولش عليكم ودوك نقول لكم الفكره تاع اليوم اللي حتساعدكم وتساعد كل النساء اللي في المطبخ تاعها. دونك هذه الفكره هي سهله بزاف و سي 100% ريكوب، يعني 100% الاشياء اللي متواجده عندك في المنزل. كما رانا نشوفوا لي بلاطو نسحقوهم بزاف في المنزل، نسربيو فيهم ولا كي يكونوا عندنا دي انفيتي ولا حتى في الدار. ان بلاطو دو سيرفيس il est très très important، يعني حاجه مهمه بزاف سورتو لي بور لا فيسيل ولا. دونك كيفاش نقدروا نخدموا ان بلاطو بيرسوناليزي افيك جوست دي اوبجي اللي نقدروا نريكوبيريوهم كما قلت لكم في الدار. دونك عندنا ان بلاطو تري سامبل كما رانا نشوفوا، سي ان بلاطو اللي نقولوا قدام الكوم ولا بدا يحول. وعندنا بيان سور l'élément très important هي لا توال سيري. لا توال سيري اللي نغطيو بها الطوابل تاعنا. لا توال سيري دو بريفيرونس تكون تاع الجلد. حنا لا توال سيري كي نديروها دائما عندنا لا بارتي اللي تكون من الفوق تبدا تحول شويه، وعندنا في لي كوتي دائما تكون اكلاتونت، يعني لا كولور تاعها ما قاسوهاش بزاف لي ديترجون، دونك تقعد دائما جديده. دونك حنا كاس كون فا بروندر، اون فا بروندر لا بارتي اللي قعدت جديده، وكاس كون فا فير اون فا جوست كولي سور لو فون دو نو بلاطو. هذا ما كان، هادو هما لي موديل اللي خدمتهم. ما نطولش عليكم، نوري لكم لا تكنيك تري سامبل، تبعونا برك. دونك انا كيما راكم تشوفوا راني خيرت جي قدرت نجيب ان بو دو توال سيري. دونك هاد لا توال سيري كيما رانا نشوفوا عندها ان تري جولي ديسان تاع لي زيبيس plusieurs couleurs et tout. Donc le plateau اللي حنسيه اليوم c'est un petit plateau اللي نقدروا نديروا نحطوا فيه même des amuse-gueules ولا نحطوا فيه même des n'importe quoi، même تحطوه في البيرو تاعكم يعني يليق. Donc ناخذ un dessin que je vais choisir et on va le coller ici. Donc نقلبوا على الوجه ديالو. انا لو ديسان اللي اخترته هدايا عنده نفس الالوان، يعني ما خرجت بزاف من لا كولور تاع لو بوا. هدايا هام ليك دي باتون دو كانيل افيك نجمه الارض اكسيتيرا. دونك هاد لو ريكتانغل اللي نشوفوه on va essayer de le reprendre ici. دونك من اللور لافونتاج سيك لا توال سيري تاعنا elle est déjà tramée، يعني فيها ديجا اون ترام. دونك واش ندير لها، نقلبوا من هاد لو كوتي voilà pour essayer de travailler. J'essaye de revoir le dessin تاعي او يبدا منا ويخلص لهنايا. Donc le repère تاعي donc نقيس par rapport à mon plateau. Je vais prendre un stylo et je trace allez le gabarit تاع le plateau ديالي tout simplement. انا لو بلاطو هذا جو في اسيي كي ندير لو غاباري تاعو نخرج عليه، يعني ما نديروش جوست باش هكذا الا غلط نقدر واش راح ندير. راني رايحه نصحو. دونك ما عليا غير نقطع ماتنو لو غاباري، نتبع برك لو ديسان. Donc هاوليك le dessin كيما اللي شفناه il a été repris. Je vais prendre mon plateau نعاود نقيس عليه. انا هاد الخطره مانيش حابه نديرو كيما هاد لو موديل، مي جيساي ان بتي بو دو ريبروندر هاد لو موديل كيما رانا نشوفو سور هاد لو بلاطو سيركولير. يعني اون فا كولي جوست لي زيكستريميتي باش يجينا اون ديري ان بوتي درابي لهنايا. فوالا دونك واش راني حندير نقيس عليه pour voir à peu près كيفاش يجي. دونك regardez كي نعبزو عليه واش يخلق لنا des petites ondulations et c'est un effet décoratif. hop la colle تاعي لصقت déjà. je mets. donc il faut faire très vite avec قلت لكم la colle هذه parce qu'elle est très facile, elle est rapide le séchage تاعها يعني تنشف rapidement. نعاود نقيس hop et ونعبز عليها. يعني même je vais chasser
les bulles d'air يعني الهواء هذاك نعاود نخرجوه. Donc je continue. Voilà. نزيد l'autre côté. يعني même يكون عندكم un plat. J'ai l'habitude de faire les petits décors, surtout كي يكون عندي un plat مدهولي ولا c'est un souvenir وما نحبش نرميه ولا يكون تكسر لي شويه ولا c'est un peu nostalgique. يعني كي يعطونك شي واحد يعطينا un cadeau, de préférence on a essayé de le garder comme souvenir. حنا نعطولو une autre vie, une seconde vie. Voilà. Donc هنايا on va chasser les bulles d'air الهواء parce que راح نغلقوه من هذا الكوتي باش ما يجيناش بومبي. Hop. La dernière étape c'est la plus difficile parce que راح نخرجوا الهواء هذاك ونلصقوا en même temps. Voilà. كتشوفوا كيفاش جاني بيان بلا. نزيد نخرج نكمل la dernière et voilà. رانا كملنا notre plateau. Voilà. Donc هاد les petits filaments تاع اللصقه ومن بعد نكملوهم. هنا هاد الكوتي il n'a pas bien collé. نعاود نزيد ندير la même chose avec les bulles d'air. نخرجوهم et je colle. Et voilà. Donc راهو يبان لي on dirait on a mis une petite serviette بصح هذيك لا serviette ماهيش راح تطيح avec le dessin. مشاهدينا كيما راكم تشوفوا حنا رانا كملنا لو بوتي بلاطو تاعنا كي ايتي 100% ريكوب. يعني كل الاشياء اللي كانت عندك في الدار تقدري تعاودي تريكوبيريها باش تخدمي ان بلاطو دو ريكوبيراسيون تعاودي تعطيلو اون سكوند في. ما عليك غير تتبعينا وتواصلي معنا في فيسبوك. انا نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو المره الجايه. بقاو دائما التواصل معنا.